نصيحة بقى للناس اللي بتفكر إنها تتجوز أو المتقدمين على الزواج، قبل ما تظلموا حد ولا حد يظلمكم. أول سؤال لازم تعرفه قبل ما هتتجوز، يا ترى أنا هتجوز ليه؟ وإيه المواصفات اللي أنا عايزها؟ وإيه المواصفات اللي ما ينفعش أتنازل عنها؟ يعني مثلا لو عايز حاجة واحدة ملتزمة دينيا وبتنور في الضلمة، يبقى من البداية تاخد واحدة ملتزمة. ما تاخدش واحدة وتقول أنا هعلمها إزاي تصلي وتلتزم. عايز واحدة بشعرها، خد واحدة بشعرها. عايز واحدة محجبة، خد واحدة محجبة. عايز ست بيت، خد واحدة ست بيت. اتفقوا من البداية. ومش مشكلة البنت بقى حد يلاقي راحة وما يرتاحش، ما تقوليش بقى كاريري والسترونج اندبندنت وومن والكلام الكبير ده. اللي يلاقي راحة يرتاح، بس ده اتفاق من البداية. عايز واحدة تشتغل وتساعدك في مصاريف البيت وماله ومصاريف العيال، مفيش مشكلة. اللي فارق معاه شكلها وشعرها وضوافرها، من البداية بقى ياخد واحدة ميك اب ارتست. اللي عايزة واحد مدخن مش مدخن، يبقى من البداية تاخد واحد مش مدخن. ما تقولش هاخد واحد وهخليه يبطل. اللي حابب ياخد رفيعة والجسم الفرنساوي، من البداية ياخد واحدة رفيعة. ما يجيش واحدة بقى كلبوزة ولا لها خسي وجسمك وشكلك بقى عامل زي شوية البطاطس والحاجات دي كلها. من البداية خد واحدة جسم فرنساوي. عايز واحدة كلبوزة، من البداية خد واحدة كلبوزة. السلوك والعصبية والحاجات دي ما بتتغيرش بعد الجواز، ممكن تزيد بعد الجواز. محدش يقول لنفسه أنا هاخده وهغيره أو هاخدها وهغيرها، ده مش بيحصل. اللي بيحصل إن طرف بيحبط وطرف بيضغط، طرف بينتقد وطرف بيفقد الثقة في نفسه، وتلاقي الاتنين بدأوا يتخانقوا ويتخنقوا ومش طايقين بعض. قبل ما تختاروا المميزات اختاروا برضو العيوب اللي هتقدروا تعيشوا معاها. لو جت بقى هي قالت لك اصل دبلته مدفياني، ساعتها تقلق. لو هو جه قال لك طول ما انا بحبك بقى حياتنا هتبقى حلوه وجميله ولطيفه مع بعض وما تخافيش طول ما انا جنبك، وقفل على مواضيع الحوار، اقلقي وخافي. لازم كل حاجه نتفق عليها من البدايه. لو ما اتفقناش عليها من البدايه هنبص نلاقي نسبه الفشل في الزواج كبيره جدا. فالافضل ان احنا نتفق من البدايه. لو ما اتفقناش من البدايه بقى نفضها سيره وكل واحد يخليه عند ابوه وامه.